صحة شريبتكم العباد الكل. احنا توا اون ديريكت من النقص متاع السكرة باش نوريوكم حاجات في البيبي صغرونات على الاخر يعمرها من الان ومن شهر 3 6 9 ما 12 حتى غاديكا حاجات جد جبنيهم للصيف مزيانين على الاخر. دونك فريمون اقعدوا حتى لاخر الفيديو زاد باش نوريكم زاده تحضير فوسو بيبي نتاع الماما زاده باش نوريهولكم. دونك برشا حاجات جدد برشا حاجات مزيانين على الاخر. واكتبوا لي نتوما نوطه شقالكم في الموديلات اللي باش نوريوهم الكل. دونك احنا اون ديريكت توا من النورس للسكرة. شوفوا الموديل هذا قديش كيوت على الاخر. علاش؟ على خاطر اول حاجه اللي هو باربوتوز نتاع ارنوبه. دونك عندنا هوني الشابو واللي فيها الودنين نتاع الارنوبه وعندنا هوني الفازه هذيا نتاع البوبو. شوفوا محليها على الاخر. دونك هذا الموديل نتاع بيبيات صغرونات العمر من 3 6 و9 أشهر والسوم نتاعو على 35 دينار و100% كوتون وفيه الكولور هذيا وفيه الكولور جون ياسر مزيان. شنيا قولكم فيه؟ بونسوار فوفا. بونسوار اماني. نعظم الموديلات بيبيات الصغار على الاخر ما فيهمش 2 ans. رانيا صحة شريبتكم وين نتاع في عام. ايوا باش نوريكم هوني حاجات هما حاجات تاع بيبيات صغرونات على الاخر. شوفوا حتى هذايا محلي في الجون معناها يبدا بيبي كاينو ان بتي بوسان. هذايا دونك تاع العلوش يبدا بيبي تبدا كل علوش وهوني بيبي تبدا ارنوبه. دونك نتوما شنو تحبوا ارنوبه والا علوش؟ اكتبوا فوت لوطه شنو تحبوا تلبسوا بنتكم وزيد ا تو بيتي بري معناها هذايا 35 دينار. دونك اكتبوا لي فوت يا ارنوبه يا علوشه. شوفوا محليها على الاخر. دونك مازالوا برشا موديلات باش نوريهم لكم. دونك نمشيو شويه نوريكم موديل كارسون. شوفوا الموديل هذا قداش هو محلاه الكولور البلو ياسر مزيانه نتاع تيم ماران في البلون. دونك هوني عندنا زيد نتاع السالوبيت هذايا وهذاك كل مريول هكاكا هو اون بلون ياسر مزيانه وهذايا باربوتوز. دونك هذايا موديل ا بيتي بري ا 34 دينار سولمون. دونك فيه التاي 3 mois 62 سنتيمتر والتاي 6 mois 68 سنتيمتر والتاي 9 mois à 12 mois 74 سنتيمتر ومن 12 ل 18 mois 80 سنتيمتر. معناها فيها تاي من 3 حتى ل 12. موجود دونك ديسپونيبل في الكولور البلو اللي هي هذيا كيما تشوفوا وفما زاده في الكولور روج لو ميم موديل دونك اللي هو هذايا. شوفوا محليها على الاخر. شقاولكم اكتبوا لي زاده فوت لوطه شنو اللي عجبكم اكثر الموديل في الروج والا الموديل في البلو. دونك نستنى لي كومونتير نتاعكم. نكملوا زاده في الكوليكسيون تاع الصيف في الغارسون موديل باربوتوز هذا ياسر مزيان. عندنا هوني البلو هذا على الباستيل محليها على الاخر دي كولور دي تي باهي. دونك هكايا وهذا عندنا دونك الشوميز هوني من لوطه وهذا كاينو بولو. دونك موديل بولو شورت شوميز 3 بيس ا بوتي بري ا 38 دينار سلمون. تحفونا على الاخر للصيف و100% كوتون وديسپونيبل من 3 ل 6 و9 اشهر. دونك موديل محليها على الاخر. نكملوا شويه حاجات زاده اللي في الموديل غارسون. شوفوا كيفاش باش يكون. دونك نعملوه هكايا. دونك هكذا تيشيرت نتاعنا دونك هذايا تيشيرت وهذاك الشورتي مزيان على الاخر ديسپونيبل زاده من تاي 6 اشهر 12 و 18 شهر. دونك هذا 40 دينار هكا هو ياسر. تحفونا الفاس تيشيرت هكا في البلون في هذوما لي موتيف وزاده هذوما الفازات زاده مزيانين على الاخر. دونك شقاولكم نتوما اكتبوا لي لوطا شنو قولكم وحطوا لي لي كور كان عجبوكم الموديلات اللي انا قاعده نوري فيهم تويكا. دونك هذوما موديلات ديسپونيبل في نونس لا سكرة. شوفوا زاده هذه اللي تحب غرونويير تبدا فاشن وفازه اوريجينال على الاخر. دونك عندنا هوني الغرونويير سامبل نتاعنا وعندنا هذيك الجيلي هكايا من فوق ترانسبارونت فيها فاس لوف فيها اللقه زاده وبالفواج. شوفوا محليها
موديلات ياسر ياسر فاشن وفازات على الاخر. ما تنساوش الكونتيتي راهي ليميتي على الاخر، ديما نقولها لكم باش يبدا ديما في بالكم. دونك الصون هذيا نتاع الكونويير ومعاه الجيلي نتاعها ب 30 دينار هكا. دونك اهو تحفون على الاخر. شوفوا مزيانها زاده من تالي. اعطيوني لي كور كان نتوما لي موديل عجبوكم على الاخر. باهي استناو تويكا بالحق تلموا احسن موديل عندي، احسن واحد بالحق، اكثر واحد انا عندي فيه كوت كور. نتوما توا قولوا لي شنو قولكم فيه. 1 2 3 اهو موديل بور في عجبني مش نورمال. شوفوا جوب محليها والارجنتي تفطق والفوال منا ياسر مزيان. نتوما اش قالكم اكتبوا لي اللوطه، عملوا لي لي كور كي نتوما زاد عجبكم الموديل هذا وجاكم كوت كور كيفي انا بالحق. عجبني بنوته صارونا كيفاش تلبس هكايا جوب ايفازي هكا بالارجنتي ونزيدوها معاها هكايا صباط في السومون معاها بونط في السومون الفيديو الكبار. ياسر مزيان على الاخر يتفطق بالحق. انا لك كوت كور ماش نتوما اكتبوا لي كي نتوما كيفي انا كوت كور. فرايكم الدوزيام كوت كور نتاعي اللي هو هذايا. حسيت اول حاجه جوبي فاشن. شوفوا الفازه هوني الغيبون هكا النواره وهذايا كيفاش جوب وفيها النوار هذايا من اللوطه والماريول كيفاش فيه التقطيعات. معناها ياخذوا البيبي صارونا لبس هكايا. معناها نتوما افهموا ماهيش حتى ماريول عادي. شوفوا كيفاه هوني كتافو عريانين ياسر مزيان على الاخر بالحق. اكتبوا لي اللوطه نتوما اش قالكم فيه الموديل هذا. معناها بالحق فاشن والا لا. اكتبوا لي اللوطه نستناكم. صايكم زاده في لي روب برانسيس هذه زاده كوت كور ياسر مزيانه. اول حاجه فيها الوقاف من داخل وفيها كي خاص الكوتون هذايا اول حاجه فوال كوتون وهذه بعدها وقاف بعد هذا روب برانسيس. شوفوني الفلور كيفاش فينو ياسر سامبل ومزيان على الاخر. اش قولكم نتوما في الموديل هذا نتاع بيبي صارونا على الاخر. الكولور ياسر مزيانه السومون معاه الجون مع البلون. عجبني على الاخر. نتوما قولوا لي شنو قولكم زاده. دونك نوري فيكم نوريكم من قريب. شوفوا اللقه محليها من الفوق. شوفوا محليها ياسر مزيانه على الاخر. اكتبوا لي لوطه شنو قولكم معناها. دونك نكمل نوريكم حاجات اخرين. هذايا موديل نتاع كل يوم روب سامبل في الكوتون باهيه للصيف. وزيدا هذايا محلاها بول هكايا في البلون مع هكايا الموتيفه هذايا وزيد جوب ايفازي برانسيس. انا يعجبوني البيبيات كي يبداو لابسين جوب ايفازي برانسيس ياسر محليهم على الاخر ياسر مزيان. ذي قاتلنا كاين كعبه كهو التاي نتاعها تاي 4 معناها هذه عامين تاي 2 ans قالت منها تاي 2 ans ياسر محليها 86 سنتيمتر. قالت اون سول بيس. اللي يحب اللقه والبايات اللي هو توا جو نتاع الصيف كيما منعرفش كان شفتوا لي ساك تاعك ساكادو يبداو ياسر توندونس هما يبداو فيهم اللقه. دونك عملوا لهم زاده موديلات هكايا شورتي باللقه بالستراس ياسر محليها على الاخر. قولوا لي زاده نتوما شنو قولكم فيه الموديل. هوني عندنا اللقه هذه محليها وفي الكوتون زاده باهي. قعدوا معايا مازلنا باش نوريكم حاجات اخرين. هذوما نتاع الصيف تاع كل يوم واحد يلبسها. غوب في الغوش في الكوتون هذه 58 دينار. عجبتني كيفاش فيها الفازه هوني هذه نتاع الريبون من هنا ومن هنا مينيون على الاخر نتاع بيبي صارونا مازال كي تولدت ياسر تحفونه. شوفوا زادا موديل ابي اللي تحب بنوتتها تبدا ان بتي بوسان صغرو. دونك هكايا نعملو هذايا. دونك هذايا التيشيرت وهوني عندنا كيكي بابيون وعندنا الايفازي نتاع البرانسيس. ديما لازم يكون حاضر الايفازي ياسر مزيان يعطي هكا للبيبي يعطيه حركه كي يبدا يمشي. وهوني عندنا البونط محليها زاده ام بيبيات صغرونات على الاخر. شوفوا حتى الموديل هذايا نتاع بيبي صغرون على الاخر 3 اشهر مزال صغرون كي يجي ماريول هكا صغرون. شوفوا قداش صغير معناها واحد هكا واش صغرون على الاخر ومعاه هكا جيب في الكوتون ياسر محليها.
قولكم نتوما حطوا لي لي كور كي نعجبوكم الموديلات اللي قاعده نوري فيهم. شوفوا هذيا، شوفوا هذيا زاده بيبي نتاع صالون على الاخر زاده 3 موا. هذيا بوبا زاده تفطق. البري نتاعها 35 دينار. شوفوا محليها السانتور زاده في المارون. شوف كوت كور. ها موديلات، تشوف موديل تنسى الاخر. شوفوا محليها على الاخر. الموديل هذا سي راكم شفتوه في الباج، هبطنا تصويت وما قدناش منه برشا. ياسر زاده مزيان على الاخر. جيب اون جين معها بودي في البلون سامبل، ماهيش ياسر هكا يعني مشعشع، تحفونه على الاخر وزيد ابيتي بري. ياسر مزيانه على الاخر. حتى هذايا زاده مريول عنا في السومون، محليها الكولور السومون مع الجون. يعني تنجم تزيد عليها بونت في الجون، تجيب الكدا هكا. تخيلوا معايا البونت في الجون، حتى تعملوا شوسيور زيده في الجون بوسان محليها على الاخر. وهذايا جيب شورتي، معناها هو يظهر كانوا جيب اما هو شورتي، شوسيور هكا شورت اما هو كي جيب يظهر تشوفوا من بعيد. دونك الموديل هذايا قعدنا من كان دو بيس في 12 موا و 18 موا. ياسر زاده مزيان على الاخر. باهي نمشيو تو شويه نوريو لي غارسون. شوفوا هذايا جاست بي كول. هذايا نتاع البيبيات اللي يحبوا يكونوا كول على الاخر. علاش؟ على خاطر معاهم شورتي جين كله فازات وكله كي كتيبه وفازات على الاخر على الاخر. اش قولكم نتوما زاده؟ قولوا لي لوطا اش قولكم فيه الموديل هذا بور غارسون. اخذوا محليه الجين ياسر تحفون. نتوما قولوا لي زاده شنو قالكم، عطيوني زاده لي كور لي كور لي كور حتى نعرفوا نتوما زاده عجبكم على الاخر. دونك نبدلوا احنا من لي موديل هكا سامبل على الاخر ونعملوا كرياتيفيتي وموديلات جدد ويبدا فيهم ديزاين وفازات. دونك مزيان. شو محلاها زاده هوني الفازه كيفاش المريول هكا من تيلي يبدا طويل ومن قدام قصير. ما تشوفوا كرياتيفيتي حتى في المريول يعملوا كرياتيفيتي، ما عادش مريول كالعاده. هذا زاده مريول نتاع كول على الاخر. شوفوا محلاه. هنا دونك الشورت نتاعو، شورت عرفتك اللي يبدا مهابط وديلافي فازات. واو الاولاد فريمون زاد عندهم ابتكارات المره هذه، عملهم برشا موديلات مزيانين. اكتبوا لي لوطا اش قولكم في الموديل. احسب الحق الي كول باللبسه هذيا. شوفوا حتى اللبسه هذيا زاد محلاها. دونك هذه باربوتوز. اي بيان وي بالحق باربوتوز. شوفوا كيفاش دونك عندنا كهذي عارف تيشيرت من الفوق يبدا مقطع، معناها وين الا مود توندونس فازات وهوني كلها فيشي. باربوتوز صالون. عجبتني كومبينيزون كولور نتاع الروج والبلو. شقاكم فيها نتاع بيبي صالون على الاخر ومعها زاده طربوشه. ياسر تحفون. بعديك هاكا ابعثولي تصور بيبياتكم اللي خذيو منهم الموديلات هذوما حنشوفوهم لي موديل كيفاش طلعوا عليهم. شوفوا زاد الموديل هذا محلاه الروج هكا في النوار. ياسر تحفون. شوفوا زاد الشورتي محلاه فيه فازات. نوريكم موديل اخر نتاع عيد. هذايا موديل 100% كوتون. عجبتني الكولور. دونك الكولور عندنا اون شوميز في البلون تري سامبل ومعاها هذا البلو هذا اللي هو يعجبني على الاخر بلو باستيل. شوفوا محلاه هكا. دونك دو بيس هما. هذا الشورتي نتاعنا اللي هو يبدا قصير على الاخر، وهذايا الشوميز نتاعنا معها نو بابيون في البلو بيان سور. هذا نتاع بيبيات صالونات على الاخر والصوم نتاعها 57 دينار. معناها ابيتي بري نعيط البيبي. لبسه مزيانه على الاخر. دونك انا اللبسه هذه نشوفها اللي هي يجي معاها موكاسان في البلون. دونك تخيلوا هكا يبدا موكاسان في البلون يطلع مزيان على الاخر. نتوما زاده قولوا لي لوطا شنو قولكم في الموديل هذايا. بي نطلع تو باش نوريكم حاجات اللي باش يحضر تروسو بيبي نتاعو. دونك نطلع نوريكم حاجات.